السلام عليكم البنوتات الزينات، صباح الخير عليكم. اليوم نهار جديد، فيديو جديد، الاسبوع ديال سيدي هارون ولد خويا. درنا له واحد السابع. صراحة ما كانوش الناس بزاف، مهم نهير صغيور فرحنا بيه كيف ما فرحنا بالاخرين، قلنا حتى هو ضروري نديرو النهير ديالو. كانت لاله هنا الطيبة هي السهام اختي، قالت لك انا اللي غنوجد الرفيسه بحكم ما كاينينش الناس بزاف، كانوا عندنا تقريبا 4 ديال القصاري. ايوا الصراحة وجدات واحد الرفيسه ما نقولش لكم، جات رائعة تبارك الله ما شاء الله. هنا راه سايرة كتستف الدجاج، شفتوا الطريقة هي اللي كدير، خديتها مقتطفات لان البنات فيت انا واخده معكم الرفيسه وبالتفاصيل. هنا فقط خدينا غير مقتطفات صافي. هنا خلات الدجاج يطيب على الصدر ديالو. الرفيسه شرينا كيف كيقولوا يعني مسمن، غير شريناه مواجد. ايوا هنا درنا العشيشات، هاد العشيشات انا لاله اللي صاوبتهم ديال الكنافه، دابا نحط لكم ان شاء الله فيديو ديالهم مفصل كيفاش درت ليهم. هنا بحكم ضيق الوقت وراكم عارفين خاصك تقاد وخاصك même temps ترحبي بالناس، وحنا اللي كنا كنسخروا، حنا اللي كنا كنديروا كلشي. هنا صوبت دوك العشيشات ديال الكنافه، درت فيهم البيض وحده مدهونه كديريهم في الماء وكديري هذا الحب رشاد وشوية ديال السوانوج. هنا القصاريه هما مستفين، واحد مسمن واحد السيدة كتصاوبو تا هو ما شاء الله، قطعاتو لينا بالمقاس صافي. جبنا décoration، هنا كلشي محطوط فوق الطبلة، عمرنا التمر بشوية الكركاع، الثومه هكاك موسات، les dragées. المهم نتوما تشوفوا ال design. هنا راه كنسكيو معاونة انا وياها في التسقيه، راه ما كفاتناش اختي المغرفه، درنا كاع الكاسرونه باش دغيا نسكيو. هنايا خدينا كيف ما كتشوفوا الحلبة درناها في كوي هادوك بحال الجبيبنات. المهم décoration البنات راه ما كانت حتى شي حاجة زعما، غير كنحطو وكنشوفو الديكور اللي قال لي راسي كنديرو. قلت لها المهم انتي طيبتي وانا نديكوري لك. انا اختي هنايا مولات القفطان اختي، راني مقفضه و même temps كنطلع نشطح شوية الفوق ونهبط، ملي بغات تسقيه هبطت معاها باش نقاد معاها. ايوا صافي هانتوما كتشوفوا، مرة كنحط العش لتحت، مرة كنديرو الفوق، باقي ما بانش ليا ال plan ديالو. في الاخر غيبان ليا ال plan وغنديرو فوق الدجاجات غيجي زوين. هنا البصله عزلتها بوحديتها، حطينا كموسات ديال العدس، كميمسات ديال البصله. هانتوما كتشوفوا كيفاش هي حتى هي اختي راه مدزره، واختي ما شاء الله تبارك الرحمن عليها، دارت واحد الرفيسه راه كلشي عجباتو. وانتم راه كتبان لكم وغتبان لكم من الشكل غيبان لكم الديكور. وما تنساوش اختي راه من غير الطياب انا اللي ديكوريت، هي طيبت وانا درت لها ال design. ايه واش غنقول لكم، داز واحد النهار زوين لان غير الحباب قلال وتجمعنا وضحكنا، درنا دي جي يعني غير بيناتنا حنا العيالات. ما نقولش لكم داز واحد النهار نبغي لكل حبيب وحبيبه. هادشي اللي كاين، واللي ما عندوش الذرية الله يرزقو الذرية الصالحة يفرح بها يا ربي امين. كتشوفوا حطينا البصيله هنا فوق الدجاج صافي، وغادي نحط العشيشات وبقاو معنا حتى غتشوفوا التزيين. يعني غير كنديكوريو. صراحة دخلت للتليفون وخديت هكا قبل يعني هكا كيفاش نديكوريو وصافي. فين بدات كتسكي بدينا كنديرو الديكور اللي بان لينا في الدماغ وصافي. هادشي اللي كاين البنات. المهم تكون يعني يكون مذاق زوين وتكون الرفيسه في المستوى. هادشي اللي كاين. هانتوما اختي راه معاونين، شي حط من هنا شي حط من هنا، علاش؟ باش نزربو والرفيسه ما تبردش وتحط الناس سخونة. هذا ما كاين. ودابا اختي الرفيسه راه حنا كملناها، كنزربو نزربو البنات باش ما تبردش، ما ديوش على دوك الجناب ديال الطبلة. المهم الجنيبات تاع القصاري راه فينيناهم باش دغيا القصاري يمشيو ويبقاو سخان. هنا كتقولوا حياتاش كدير اختي؟ هادو العشوب. او بالاحرى كتمشي عند العشاب ولا العطار تقولي ليه عطيني العشوب ديال الرفيسه اللي كيمشيو مع الغلاي ديال الرفيسه كيعطيه لك. انا اختي غسلتهم هنا، طيبت الماء حتى خرجت السبوله ديالو، غادي نعمر البريردات ونفرقهم بالصحة والراحة مع الناس في الرفيسه. هاد العشوب اختي ما كتشربهمش المراة الحاملة لانهم هما سخان، ولكن كلشي كيشربهم. سالينا اختي، كملنا هادشي، سربينا الناس. صراحة ما صورتش كلشي لان مني سخره مني هادي راكم عارفين. المهم غير المقتطفات، وديك الساعة طلعنا اختي كملنا الماكلة الناس عرب الرع الشطيح والزديح. ومن وراء البنات هاد الغلاي درنا قهيوه. غا انا اختي ما شديتش كلشي والله ما بقى الوقت.